Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go. Bonjour, aujourd'hui on va présenter la matrice McKenzie. Et voilà, introduction. La matrice McKenzie est apparue dans les années 70. Elle est née de la collaboration entre la société McKinsey et la firme General Electric. McKinsey est une matrice de décision stratégique développée par le cabinet de conseil McKinsey & Company, où chaque domaine d'activité stratégique est analysé à partir de deux dimensions. Voilà, à savoir l'attrait de marché et la position concurrentielle. هذه الماتريس بريسك هي الاولى. علاش؟ لان هي ماشي غنقول احسن ماتريس، ولكن la matrice la plus utilisée par les grandes multinationales et entreprises. Voilà, la matrice ظهرت في 1970 بشراكه بين جنرال الكتريك الشركه الامريكيه وبيان سور بين الكابيني ماكنزي الخاص بتو سكي استراتيجيك. فوالا دونك كتاخذ جوج ديال لي ديمونسيون باش نصيبوا هاد الماتريس. كناخذوا لاتري الجي دي بي هي ديال السوق، وعندنا لا بوزيسيون كونكورونسيال ديال لونتربريز، معنا الوضعيه التنافسيه ديال لونتربريز. On va expliquer par la suite. Objectif de la matrice. Donc, la matrice McKinsey, comme la matrice BCG, a pour objectif d'évaluer la position des domaines d'activité stratégique sur le marché. Elle procure une analyse beaucoup plus fine que cette dernière. Voilà. الهدف ديال بحال كيف ما شفنا في la matrice BCG. Voilà, كدير l'évaluation ديال la position ديال هذوك les produits اللي عندك انت. Donc, حنا دائما تنقولوا produit ولا activité ولا métier كنسميوه او ماركتينغ استراتيجيك. Donc, des DAS. L'évaluation ديال les DAS. واش هاد DAS غادي مزيان؟ واش عنده une grande rentabilité؟ واش عنده مشاكل؟ واش تيل دونك هاد الاناليز بي سي جي الهدف ديالها هو كدير لك هاد الاناليز وكتقول لك فوالا واش لي داس ديالك حتى البورتفوي ديالك غادي كله مزيان، ولا فيه دي داس اللي فوالا عندهم دي بروبليم، ولا راه تبارك الله البورتفوي ديالك راه كله مزيان. مبدئيا لا ماتريس فيها 9 ديال لي كاس. لا تري دو مارشي هو هذا فوالا، وعندنا هنا لا بوزيسيون كونكورونسيال. بيان سور لا ماتريس شنو خدات لا بوزيسيون ديالك، اما تكون فورت موين اي فابل، ولا تري دو مارشي حتى هو يكون اما ان تري فور موين ولا فابل. بيان سور حنا نخرجوا على لا ماتريس بار لا سويت ونشوفوا افيك بلوس دو ديتاي لي ديمونسيون. دابا لا تري دو مارشي دونك اش ناخذوا فيه، يعني هذيك الجهه ديال السوق اشنو غادي باش نصيبوا حنا لا ماتريس ديالنا شنو خصنا نعبروا. اول حاجه لا طاي ديال هذاك المارشي، شحال فيه ديال لي فونت، شحال لي زونتربريز اللي فيه، من لا طاي ديالو. لا كرواسونس ديال هذاك السوق، واش مثلا المارشي ديال الكومونيكاسيون واش كيتزاد كل عام ولا تيهبط، ولا عندنا ان روكول ولا ان ريسيسيون، ولا عندنا ان اوغمونطاسيون ولا ان كرواسونس تيل. لا رونتابيليتي، واش هذا المارشي رونتابل ولا لا. مثلا قطاع ديال السيارات ولا قطاع ديال الدواجن ولا قطاع الخضار والفواكه، واش فيه ان رونتابيليتي فيه ولا لا. لي باريير ا لونطري، واش عندنا دي باريير ا لونطري بمعنى لي زونتربريز يقدروا ما يدخلوش هذاك السوق، ولا لي باريير سون تيلفي ما كاينينش كاع لي باريير. دونك لي باريير ا لونطري. لانتونسيتي دو لا كونكورونس، هذيك الشده ديال المنافسه في هذاك السوق كيفاش دايره هي، واش هذا السوق فيه منافسه جديده ولا لا. لا طوندونس دي بري، الاسعار لا طوندونس ديالها يعني واش غادا كترتفع ولا تنزل ولا دائما كتبقى ستابل. De la structure de distribution, donc la segmentation, de la variabilité de la demande, كيفاش كيتغير la demande, développement des technologies, التطور ديال التكنولوجيات، التوزيع كيفاش هو، la segmentation معنى الديكوباج ديال هذاك المارشي كيفاش داير. دونك هذه زيليمون كلها ملي كنبغيو نحسبوا حنا لا تري دو مارشي كنشوفوا هاد لي زيليمون. اول حاجه الطاي ديالو، الكرواسون النمو ديالو، المردوديات، لي باريير، الحواجز اللي كتكون في الدخول، شده المنافسه، الاسعار كيفاش هي. دونك هادشي كله لونتربريز كديرو على هذاك السوق باش تعرف بيان سور لا بوزيسيون ديالها. من بعد الكريتير الثاني اللي كناخذوا ولا الديمونسيون الثانيه هي الوضعيه التنافسيه ديال لونتربريز، لا بوزيسيون كونكورونسيال ديالها دايور. دونك هاد لا بوزيسيون ديبون دونك دو لا بار دو مارشي دو لونتربريز، حصه السوق ديالك انت شحال، واش كبيره ولا صغيره ولا موين حتى الاول حتى الثاني الى اخره. ليفوليسيون دو سيت بار دو مارشي، حصه السوق ديالك كتزاد ولا كتنقص، دونك مع او فيو دي طون، يعني مع السنوات واش تزاد هاد لا بار دو مارشي ولا لا.
لا كاليتي دو برودوي فوندو الجوده ديال المنتوجات اللي كتبيع فيها جوده ولا ما كايناش لا فيديلتي دي كليون واش الناس مخلصين لا مارك ديالك يعني كيبقاو دائما ياخذوا عيه لا فورس دي زاكتيف اي دي كومبيتونس الكفاءات القوه ديال الكفاءات اللي عندك مزيانه ولا لا لا فورس ريلاتيف دو لا مارك ماركتينغ او نيفو دو ماركتينغ الصوره ديال هذيك لا مارك ديالك كيفاش دايره هي القوه ديالها النسبيه كيفاش دايره واش عندها دونك اون تري غروند فالور بيان سور في ليسبري دو كونسوماتور ولا لا la marge bénéficiaire relative donc comparé aux concurrents شحال كتدخل ديال الفلوس هذيك لا مارج البينيفيس لا فورس دو ديستريبيسيون اي كاباسيتي دو برودكسيون شحال القدره ديال الانتاج ديالك شحال القوه ديال التوزيع ديالك لو بورتفوي دينوفاسيون تكنولوجيك او اوتر واش كدير لينوفاسيون ولا تكنولوجي ولا لا لا كاليتي لا فورس مانجمنت القوه ديال التدبير ديالك والتسيير ديالك دونك هذه كلها باش تسيب لا ماتريس خصك تنقط عليها تحسب لا بار ديالك المارشي تحسب ليفوليسيون ديال لا بار كيفاش كتزاد ولا كتنقص لا كاليتي كيفاش كتشوفها لا فيديلتي دي كليون اكسيتيرا اكسيتيرا دونك لاحظتوا عندنا بزاف ديال لي زيلون كتاخذوا هاد لا ديمونسيون ديالها دونك كو سو بور لا تريت مارشي ولا لا بوزيسيون كونكورونسيال باغ لا سويت بيان سور ملي انت كتصايب sur la base des résultats obtenus, pour ces deux critères composites, les produits de l'entreprise sont positionnés dans l'une du neuf, sur l'une de la matrice auquel correspondent différentes options stratégiques et d'investissement. Les activités actuelles de l'entreprise sont représentées par des cercles de surface proportionnels à leur chiffre d'affaires. شرحوا اكثر دونك من خلال هذوك المعطيات اللي هضرنا عليها قبيله انت هذوك البورتفوي ديالك لي برودوي ديالك كيقدروا يطيحوا في وحده من هاد 9 ديال لي كاز اللي عندنا دائما تيكون عندنا هاد لا ماتريس بهذا الشكل دونك هاد لي سيركل هما لي داس bien sûr هنا bien sûr كما قلنا هنا عندك اسيدي لاتري ولا لا فورس داتراكتيفيتي داتراكسيون داكتيفيتي ولا لا فورس دو لونيتي دافير بمعنى لا بوزيسيون كونكورونسيال دو لونتربريز هنا السوق كيفاش داير الجي دي بي ديالو قليله متوسطه ولا كبيره والبوزيسيون ديالك انت واش كبيره متوسطه ولا صغيره نفسروا اكثر دونك la matrice كتكون بهذا الشكل les DAS sont généralement représentés par des cercles هي هذه هادو هما les DAS la taille représente l'importance du marché الحجم ديال هذا كيبين الحجم ديال السوق pourcentage représente la part de marché de DAS بحال مثلا هذا DAS عندنا فيه البورسونتاج 50% معنى حصه السوق ديال هاد لونتربريز 50% في هادو DAS وهنا 30% la direction des flèches représente la tendance des DAS هذا غادي هنا دونك il va se diriger vers le déclin وهذا غادي هنا بمعنى la position ديالك انت هنايا ولا لا بوزيسيون دونك كبيره ولكن راه غادا باغ لا سويت تكون اون بوزيسيون موين دونك او نيفو دو لا كونكورونس ولكن لا تري دو مارشي هنا راه كبير وبيان سور ممكن حتى لا تري انه يتزاد اكثر فوالا دونك هذه هي لا ماتريس ماكينزي سي ديفيسيل باش نصيبوا هاد لا ماتريس ولكن ملي كنلقاو 9 ديال لي كاز لا ماتريس كتقول لك فوالا كيس كيلفو فيها لي دي ريكومونداسيون استراتيجيك نفسروا دابا اكثر دونك درتي خديتي هذوك المعايير اللي هضرنا عليها قبيله عطيتيهم واحد نقاط من بعد جا عندك ان كلاسمون ديال لا ماتريس انت اوتوماتيكمون غطيح في 9 ديال هاد لي كاز مي لوجيكمون شوفوا معايا هنايا لوجيكمون هنا عندك اسيدي لا بوزيسيون كونكورونسيال هي هذه فورت موين فابل وهنا عندنا لا تري دو مارشي يعني élevé موين فابل نشوفوا هاد لاكاز الاولى عندك سيدي لا تري دو مارشي élevé ولا بوزيسيون كونكورونسيال ديالك تا فورت معنى كيس كيل فو فير انت قوي في المنافسه ولا تريت مارشي جات بيدي السوق كبيره معنى كاين البيع والشراء يعني المبيعات كاينه كيس كيل فو فير انفيستير بور كرواتر concentrer l'effort pour maintenir sa position انت دابا هو لو ليدر دو مارشي هو سيدي تقول كونسونطري ليفور حاول تركز الجهد ديالك باش تحافظ على هاد لا بوزيسيون وانفيستير بور كرواتر زيد عاوتاني الاستثمار اكثر نمشيو لهاد لاكاز دابا هادي دونك هنا عندنا اون بوزيسيون موين الوضعيه التنافسيه ديالنا حنا متوسطه مقارنه مع الاخرين ولكن عاوتاني لا تريد مارشي راه اللي معنى البيع والشراء كاين في السوق يعني راه كاين الحركه كاين لا دوموند مي لا بوزيسيون ديالنا حنا موين كيس كيل فو فير دونك انفيستير بور كرواتر نستثمر عاوتاني باش نطلع النمو ديالي اتاكيو ليدر حيت حنا ماشي متريح حتى عندنا البوزيسيون موين معنى كاين ناس اخرين قبل منا الفو اتاكيو ليدر نهاجموا على هذاك لو ليدر نتي نهاجموا عليه خصنا ناخذ لا بار مارشي ديالو انفيستير سير لي فورس نركز على نقاط القوه ديالي يغونفورسي لي بوين فابل ونهادوك لي بوين فابل نحاول نعززها يعني ما امكن ترجع دي بوين فور فوالا نمشيو دابا نشوفوا هنا هاد لاكاز الثالثه لا تريد مارشي إلفي ولكن لا بوزيسيون ديالنا حنا ضعيفه بزاف بمعنى السوق فيه البيع والشراء والناس خدامه ولكن انا البوزيسيون ديالي ضعيفه بزاف كيس كيل فو فير انفيستير سيليكتيفمون دونك سو سبيسياليز سور سي فورس
اليميني نحاول نحيد لي فيبليس ديالي ابوندوني سينو الا ما قديتش على هذه المنافسه. علاش؟ حيت لا بوزيسيون ديالي انا ضعيفه ولكن الناس راه خدامه تبيع وتشري. نحاول ابوندوني هذاك لوداس ديالي ولا نتخصص في نقاط القوه ديالي. دونك سي نورمال تكون عندي واحد الحاجه اللي انا كنتميز بها، نحاول دونك ندير فيها ان سبيسياليزاسيون كيلكونك. ندوز دابا لي كاز الثانيين. فوالا هنا دابا لا تريد مارشي مويان، السوق مويان ما فيش بزاف تبيع والشراء وما فيش عاوتاني دونك بيع والشراء ضعيف، يعني لا دوموند ما كبيراش بزاف وما صغيراش. دونك هنا مويان، لا دوموند مويان. البوزيسيون ديالنا حنا كبيره هنا، حنا الاولين في هذاك السوق تقريبا. كيس كيل فو فير؟ انفيستير سيليكتيفمون، ما يمكنش عاوتاني نستثمر كثر لان السوق راه عير على قد الحد راه مويان. انفيستير دون لي ميور سيغمون، نحاول نستثمر في هذوك لي سيغمون اللي فيهم فلوس بزاف، اللي كندخل فيهم فلوس. اكواتر لا كومبيتونس اي لا كومبيتيتيفيتي، نحاول نطلع الكفاءه ديالي والتنافسيه ديالي. نجيو هنايا دونك البوزيسيون ديالي انا مويان و لو دوموند حتى هي مويان و لا يعني لا تريد مارشي مويان. رونتابيلتي سيليكتيف، كيس كيل فو فير؟ دونك عندنا واحد المردوديه ولكن اختياريه. مانتونير لي بلان داكسيون، نحاول نحافظ على دوك لي بلان داكسيون ديالي. سو كونسونطري سور لي سيغمون رونطابل، ونعاود نركز على لي سيغمون اللي كندخل فيه انا شويه الفلوس. علاش؟ لان ديجا انا البوزيسيون ديالي ماشي كبيره بزاف، بمعنى كندخل فلوس قليل مويان، ماشي كثار، وحتى لا دوموند راه مويان. نجيو هنا دونك البوزيسيون ديالي انا ضعيفه، ما كنبيعش بزاف ولكن لا تري حتى ديال المارشي راه مويان. اكسبانسيون ليميتي، نتوسع بحدود. ريشيرشي دي فوا، نحاول نلقى دي فوا ديكسبانسيون ا فيبل ريسك، يعني نحاول كيفاش نقدر نطلع لافير ديالي ولكن لو ريسك يكون ما امكن قليل. سينو ريدوير لي زانفيستيسمون، ولا نحاول نقص من لي زانفيستيسمون. علاش؟ حيت دايوغ انا البوزيسيون ديالي راه ضعيفه، ما تسمحش باش دير استثمارات اكثر، وحتى لا تري ديال المارشي راه مويان، ما كاينش بزاف تبيع وتشري عاوتاني في هذاك السوق. نشوفوا الكاز الاخرى ملي تكون عندنا هنا فابل، يعني في هاد لي كاز بثلاثه هنا هادي وهادي وهادي. لا تري مارشي فابل، السوق ما فيش لا دوموند بزاف، الجاذبيه ديالو ضعيفه بزاف. نشوفوا لا بوزيسيون ديالنا، الجاذبيه ضعيفه، حنا كانت عندنا اون بوزيسيون فورت. بروتيجي سكورون se reconcentrer، نحاول ندير اعاده التركيز. شيرشي لا رونتابيلتي ايميديات، نحاول نقلب على لا رونتابيلتي ولا لي برودوي اللي تنلقى فيهم لا رونتابيلتي كثر. بروتيجي سو ريكونسونطري، دي بغيت تدخل ليا بروتيجي اي سو ريكونسونطري. بوزيسيون ديالي انا كبيره ولكن المارشي ديالي راه ضعيف، ما فيش بزاف. نحاول نحمي راسي ونحاول نركز على لي بوين ولا لي برودوي اللي كنربح فيهم كثر. نمشيو دابا الكاز الثاني هنا، بوزيسيون ديالي انا موين ولكن لا تري مارشي تري فابل. رونتابيلتي عاوتاني سيليكتيف، ما كندخلش بزاف ديال الفلوس الا في كلكو برودوي. بروتيجي سا بوزيسيون دون لي ميور سيغمون، نحافظ على البوزيسيون ديالي في البرودويات اللي كندخل فيهم لي برودوي اللي كندخل فيهم فلوس. اميليوري لي برودوي، نحاول نحسن الجوده ديالهم. اي ريدوير لانفيستيسمون، ما نستثمرش كثر. علاش؟ لان لا تري مارشي راه بدات ضعيف بزاف. الحاجه الثالثه ملي تيكون عندي انا بوزيسيون ضعيفه وحتى السوق ما فيه ما يدار، يعني السوق عيان تري فيبل، كيس كيل فو فير؟ باردون، ارجع لسيدي هنا. ابوندوني، نحيد هذا البرودوي ديالي. علاش؟ لان عندك دي بوزيسيون فيبل وحتى السوق تري فيبل، لا تري ديالو ضعيفه. فوندو او مومون لو بلوز اوبورتان، نحاول نبيع ملي كيكون الوقت المناسب. ريدوير لي كوفيكس اي ديزانفيستير، معنى ما نحاولش نستثمر كثر. سينو دونك جو دو ابوندوني هذا البرودوي اللي دونك انا عندي فيه بوزيسيون فيبل وحتى لا تري ديال المارشي فيبل، معنى عنده ان روكيل ولا الفاز دو ديكلان. دونك حسن نحيد هذا البرودوي. علاش؟ لان البوزيسيون ديالي ضعيفه وحتى اللي 10 ما كاينش يعني في هذاك السوق. دونك ندير لابوندون ديال لا تري ولا لو داس ديالي. فوالا هذه بصفه عامه لي ريكومونداسيون اللي كتعطيك لا ماتريس ماكنزي. Avantage. La richesse d'analyse en termes de positionnement stratégique et de perspective d'action. من الايجابيات ديالها كتعطيك واحد الغنى في التحليل، يعني على باغ مارشيها، المنافسه كي دايره، الكاليتي ديال البرودوي ديالك، هذاك هي في حد ذات هذاك الشيء. دونك لي ديمونسيون ديالها هما الصعوبات ديالها. لي ليميت، بزاف ديال لي ليميت. دونك ان اوتي سافير تري لون اي كومبلكس بور لي تي بي او اي لي بي ام او، كيبان صعيب وطويل ومعقد بالنسبه لي تري بتيت entreprises et les petites et moyennes entreprises. الشركات الصغرى والمتوسطه صعيب عليهم يديروا هذا الاناليز. علاش؟ حيت هي دونك ان اناليز تري كومبلكس وحتى البروسيسور ديالها ولا الاوتي ديالها تري لون. La collecte des informations, leur nombre et l'identification des facteurs significatifs représente une charge de travail très lourde et nécessitant donc une forte mobilisation de ressources, surtout humaines notamment. فيها
باش نجمع دوك المعلومات اللي قلنا على لا بارت مارشي وعلى لا تري وعلى لا كاليتي وعلى الموتور ديفلوبمون، خاصها تخدم لينا ولا عطينا واحد لا شارج ديال الترافاي بالنسبه ثقيله بزاف بالنسبه للعمليه ديالنا. هذاك الشيء علاش هاد لا ماتريس ما كتكونش متاحه لي بتيت موين انتربريز ولا لي تري بتيت انتربريز، دونك فقط كيديروا لي غروند ملتي ناسيونال وبارفوا حتى الدول كيقدروا يديروا هاد لا ماتريس. وما كنت نعرفوا بان حنا المغرب يعني كان دار ابيل الكابيني ماكنزي باش يشوف المستوى ديال التصنيع ديالو في 2007 2008 وعطاوه بيان سور لي ريكومونداسيون استراتيجيك باش يدير ان بروسيسوس ديال لاندسترياليزاسيون ديال لو ماروك دونك ان سيتان طون. فوالا شوفوا الريزومي قبل ما نختم. ريزومي هذه هي لا ماتريس بصيغه اخرى. ماكنزي دونك واحد لا ماتريس اللي كتاخذ جوج ديال لي بوزيسيون، جوج ديال لي ديمونسيون. اول حاجه كتقول لك الوضع التنافسي ديالك انت كيفاش تحاول تعبرها لنا، كيفاش دايره، واش فورت موين فابل، وحتى لا تري مارشي جانبي ديال السوق كيفاش دايره، عاليه بزاف مرتفعه متوسطه ولا فابل. لا تري دونك هنا لاحظتوها من ديال موين فابل، لا تري من الجانبي ديال السوق دونك ضعيفه متوسطه ولا فابل. forte élevé, maintenir sa position ou la investir pour croître ou la investir sélectivement. Donc c'est les knashnaq en détail. Il a qu'un attrait moyen, une position forte, donc il faut investir sélectivement. On a rentabilité sélective, mais c'est comme si on a des besoins d'argent, il y a quelques produits, il y a une expansion limitée et récolte. Voilà, il a بحدود. On a protégé et se concentrer. هنا رونتابيلتي سيليكتيف، هنا ابوندوني ملي كيكون عندنا بوزيسيون ضعيفه بزاف وحتى لا تخدم ماشي ضعيف بزاف. بمعنى هاد لا ماتريس كما قلنا ان تري بون نوتي اللي كيعطيك ديتاي ديال لي داز ديالك وحتى كيس كيل فو فير باش تحاول تحسن بيان سور لا رونتابيلتي ديال لي داز. ولكن كيف ما قلنا هي كتعطيك دونك دي زانفورماسيون تري ريش مي صعيب ديرها. علاش؟ لان اول حاجه مكلفه بزاف، وثاني حاجه كتطلب لك واحد المجموعه ديال لي زانفورماسيون اللي صعيب يكونوا كيتوفروا في شركات متوسطه وصغيره. دونك فقط كتكون هاد لا ماتريس destinée pour les grandes multinationales.